يعني ما عشت احد انا. حلو. نسيت يعني شنو ردته ما يصير يعني. لو سالتك رغد كنتي غلطانة او لا، شنو راح تجاوبيني؟ واسحب كلامي. انت غلطانة، كنتي غلطانة. اكيد طبعا، يعني شفت شيء مو مستاهل انه انتحر لاجله. Arab Idol اضاف لحياتك شيء؟ اضاف لحياتك شيء Arab Idol؟ لا. استحق اخذ منك يعني شيء؟ شيء فاشل، ما اعتبره، لا لا لا، ما اعتبره اصلا موجود بحياتي، لان الاشياء اللي بحياتي حاليا كلها حلوة واشياء حلوة ما يحبني واحبها، ما احب الاشياء السخيفة والفاشله يعني اضيفها بحياتي. تعيدين التجربة وتشتركين ببرنامج جديد اخر يعرض اذا طرح عليك هيك فكرة؟ لا، اصلا هي الفكرة كلها سالفة الشهرة والفن تركتها، نسيتها لاجل فشي. قولي لي نصيحة الماما شنو كانت الك قبل لا توجهين على Arab Idol؟ شو؟ نصيحة الماما شنو كانت الك قبل لا توجهين على Arab Idol؟ اكيد عصبت علي وهي بدون ما تدري، يعني انا رحت اشتركت بالنت بالنت، بالانترنت اشتركتي؟ اي. نعم. وبدون ما تدري بحيث عشان خليتها امامي امام الامر الواقع. امام الواقع. حلو. وعصبت علي وياي وانا احب يعني حلمي الشهرة ويجي والفن، ما على مود غنى وصوت وطرب، لا، عند مزاجي بس فقط، بس انا تركت هذا الشيء يعني.